السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نصح معكم ليكزيرسيس 3 من ليكزامان ناسيونال 2015 لا سيسيون نورمال. غير ردوا عافاكم البال بالنسبه لهاد 2015 راه كانوا داروا جوج تاع لي زيكزامان. دار الاولاني وقالوا بانه تسرب ولا ما عرفتش داكشي، وتعاود الثاني كاين دونك كاين هذا وكاين هذا. دونك بالنسبه ل 2015 راه كاينين جوج تاع لي زيكزام دار الاولى اللي قالوا بانه تسرب، وفي التالي داروا عاودوا واحد اخر. دونك نرجعوا لهداك اللي قالوا تسرب، داك الاولاني. نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 3 او دي ليكزيرسيس 2. الدومين تاعو هو لي نومبر كومبلكس عليه 3 تاع لي بوين، ونمشيو ليكزيرسيس. ليكزيرسيس هو هذا اللي قدامكم. دونك نحاول نبدا معكم لا كوريكسيون على بركه الله. دونك ليكزيرسيس فيه جوج تاع لي بارتي، فيه البارتي الاولى وفيه البارتي الثانيه. في البارتي الاولى قالوا لنا اون كونسيدير لو نومبر كومبلكس بتيتا تيل كو. نقول دونك لو نومبر بتيتا هو هذا، هو 2 بلس الراسين كاري دو 2 بلس اي راسين كاري دو 2. دونك هذا نومبر كومبلكس. لا بارتي ريال هي 2 بلس الراسين كاري دو 2، و لا بارتي ايماجينير هي الراسين دو 2. مزيان. لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا مونطري كو لو موديل دو نومبر كومبلكس بتيتا هو داك العجب اللي عطاونا تماه. دونك قلنا لو موديل دو نومبر كومبلكس بتيتا هو هذا. دونك بار ديفينيسيون شنو هو لو موديل؟ هو الراسين كاري تاع لا بارتي ريال، هذه هي لا بارتي ريال كنديرو لها او كاري، بلس لا بارتي ايماجينير لو تو او كاري. دونك هذه راها ايدونتيتي روماركابل. ديفلوبمون تاع شنو هو 2 او كاري اللي هو 4 بلس 2 تاع ليدونتيتي فوا 2 هذه غتعطينا 4 راسين دو 2 بلس بي او كاري الراسين دو 2 او كاري هي 2، و بلس هاد الراسين كاري دو 2 هي 2. دونك 4 هنا 2 بلس 2 هي 4 بلس 4 هي 8 بلس 4 الراسين كاري دو 2. هنا عندي 4 وهنا عندي 4، غنمشي للداخل تاع الراسين كاري وغادي نحاول نفاكتوريزي ب 4. دونك عطينا 2 بلس الراسين كاري دو 2. عندي هنا البرودوي. اش غندير؟ غادي نفرق الراسين كاري تاع 4 راه هي 2، والراسين كاري تاع داك لو نومبر نخليه كيما هي. مزيان. دونك هذا هو لو موديل، وداكشي اللي قالوا لنا بينو تمايا. دونك لو موديل دو ا شحال كيساوي؟ هو 2 الراسين كاري دو 2 بلس الراسين كاري دو 2. هذا هو لو موديل دو ا. نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون قالوا لنا فيريفيو كو بتيتا كيساوي داك اللي عجبت معاه. دونك قلنا ا تيكال 2 بلس الراسين كاري دو 2 بلس اي الراسين كاري دو 2. مزيان. الا لاحظتوا معايا هنا لا بارتي ريال هي هذه هي لا بارتي ريال. دونك الا رديتو البال كاينه هنا واحد جوج مفاكتوريزين بجوج، وفي لا بارتي ايماجيني حتى هي فيها جوج. دوك اش غندير انا؟ غنمشي هنا لا بارتي ريال غادي نفاكتوريزي ب 2، وغنمشي لا بارتي ايماجيني وغادي نفاكتوريزي ب 2. دوك هنا غنحاول نفاكتوريزي ب 2. هنا عندي اصلا غتبقى 1، وهنا ما عنديش 2، ولكن فاكتوريزيت بها. دوك اشنو خصني ندير؟ خصني نديفيزي على هذيك 2، خصني نديفيزي على ديك 2 اللي فاكتوريزيت بها وما عنديش. نفيريفي واش هادشي صحيح. 2 فوا ا راه هي 2،
وهنا دو في الراسين كاري دو سور دو غتسامبليفيا دوه مع دو غتبقى لنا الراسين كاري دو بلوس. إلا رديتو البال هنايا كاين هنا واحد دو ياك بانت لكم ديك الدو اللي حدا إي. هنا ما عنديش دو دوك اش غندير؟ غادي نفاكتوريزي بدو هاد إي ها هي، ولكن هنا فاكتوريزيت بدو وما كانش عندي دوك اش غندير؟ غادي نقسم على دو. معنى اخر ضربت في ان. شنو هي ان؟ راه هي دو على دو، ضربت في دو وقسمت على دو دونك ما درت والو. مزيان هي دو لو تو فاكتور هاد الان ها هي. وإلا رديتو معايا البال عطاونا ناقوس بي سور كات. راه الراسين دو دو الراسين كاري تاع دو سور دو شنو هي؟ راه نقدر نعتبرها هي الكوس تاع بي سور كاتر. بلوس دو إي وهذا الراسين كاري دو دو سور دو راه نقدر نعتبرها هي السينوس تاع بي سور كاتر. مزيان دونك هنا دونك تيتا إيكال. نمشي معكم لا تروازيام كيستيون تيتا. دونك هنا في تيتا قال لنا اون لينياريزون كوس او كاري تاع تيتا. هنا عطاونا تيتا ايتا نومبر ريال مونطري كو ديك ليغاليتي تمايا. دونك اول حاجه غنخدمو تما بواحد تيتا خصني نديفينيها. دونك اول حاجه قبل ما نبدا سوا تيتا ان ريال. مزيان قالوا لنا اون لينياريزون كوس او كاري تاع تيتا. اول حاجه قلنا شنو كوس دو تيتا. شحال كتساوي هادي؟ هنا درنا واحد جوج تاع لي فورميل في الكور، درنا فورميل تاع موابر ودرنا فورميل دولار. غنستعمل هنا فورميل دولار كتعطينا السينوس تاع تيتا وكتعطينا الكوس تاع تيتا. الكوس تاع تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا بلوس اكسبونونسيال موان اي تيتا لو تو سور دو. مزيان ولكن هنا شنو قالوا لي انا؟ اون لينياريزون كوس او كاري. دوك واش غندير او كاري هنا، وإلا درتي او كاري هنا خصك تدير هنا حتى هنا دير او كاري. مزيان انا نورمالمون خصني ندير ايكاليتي باش يجي داكشي زوين. انا غير كحستا شويه للجي باش يبقى لي لاسباس فين نكتب. مزيان دونك هادي كتكتب على شكل ا على بي لو تو او كاري هي ا او كاري على بي او كاري. هاد 1 على 2 لو تو او كاري عطاتنا هي 1 سور 4. هنا 2 او كاري راه هي 4. مزيان بقات لنا هادي او كاري ا بلس بي لو تو او كاري. هادي نقدر نكونسيديرها بحال ايدونتيتي روماركابل. دونك هي ا او كاري اللي هي اكسبونونسيال اي تيتا لو تو او كاري بلس 2 ا فوا بي بلس شنو بلس بي او كاري. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. هادي دابري لي بروبريتي تاع ليكسبونونسيال غتعطينا هي اكسبونونسيال اي دو تيتا. غنجيب حداها هادي غتعطينا بلس اكسبونونسيال. هنا كاين هاد المو غتعطينا هي موان اي دو تيتا. شنو استعملت هنايا؟ استعملت هاد لا بروبريتي هادي اكسبونونسيال اكس لو تو على بيسونس ان. هادي شحال كتساوي؟ هي اكسبونونسيال ان اكس. دابا عندي هنا اكس هي اي تيتا وفي هاد الحاله عندي اكس هي موا اي تيتا. مزيان هنا غنطبق واحد لا بروبريتي تاع لي نقدر نعتبرها تاع ليكسبونونسيال ولا نقدر نخدم غير بلي بيسونس. هنا اكسبونونسيال اكس فوا اكسبونونسيال ايكغيك هي اكسبونونسيال اكس بلس ايكغيك. دابا الا لاحظتوا هاد اي تيتا ملي غندير ليها بلس اي تيتا غتعطينا زيرو. اكسبونونسيال زيرو ولا شي حاجه لا بيسونس زيرو
راه هي شحال؟ هي 1. دونك غتبقى لنا بلس 2. 2 فوا 1 راه هي 2. مزيان. شوفوا معايا لي عندي هنا اكسبونونسيال اي شي حاجه بلس اكسبونونسيال موا اي شي نفس الحاجه هنايا، غير هنا عندي اي وعندي هنا موا اي. الا لاحظتوا راه بحال هادي، غير هنا كاينه تيتا، داكشي علاش هنا درنا كوس تيتا. هنا شنو عندي دو تيتا، ولكن شنو خصني هنايا؟ خصني هنا واحد دو في الدينوميناتور. دونك اش غندير هنا فوا دو، ولكن هادشي كامل غنديفيزي على دو. دونك هنا بحال خصني لي بارونتيز هنايا. دونك شحال غتولي هادي؟ غتولي هي 1 سور 4. هادي الدو غتبقى، وهادشي كامل غتعطينا هي كوس تاع دو تيتا بلس 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. عندي كوس تيتا هي حيدة دو حيدة دو، هذه هي كوس تاع جوج تيتا. علاش درت هنا تيتا؟ لان عندي هنا نساو ديك او كاري. علاش درت هنا تيتا ودرت هنا موا اي تيتا؟ علاش؟ لان عندي هنا تيتا. دابا شنو عندي هنا؟ عندي اي دو تيتا وعندي هنا موا اي دو تيتا. هنا شنو كاين بلاصه تيتا؟ كاينه دو تيتا. دونك غنمشي لها تيتا ونعوضها بدو تيتا. مزيان. اش غندير دابا؟ غادي نحاول نديفلوبي بديك 1 سور 4. دونك غتعطيني هنا 1 سور 2 كوس دو تيتا، وهنايا غتعطينا 1 سور 4 فوا 2 اللي هي 2 على 4 غتعطينا هي بلس 1 سور 2. الوغ دوكا شنو لقينا دابا؟ بان كوس او كاري تاع تيتا ايكال شنو؟ نورمالمون هنايا ما كانش عليا ندير هادشي، كان عليا غير نفاكتوريزي بهاد دو هادي، ماشي مشكل. غادي نفاكتوريزي هنا بهاد ان دومي هادي، عطاتنا هي كوس دو تيتا بلس 1 فاكتوريزيت بهاد ان دومي فاكتوريزيت بها. دونك هاد الدو غندير لها تجي. دونك هنا عندي سور دو ملي غتمشي غتولي برودوي. دونك غتولي 2 كوس او كاري دو تيتا شحال غتكون كتساوي؟ هي كوس دو تيتا بلس 1. هادشي هو اللي قالوا لنا بينو. مزيان. نمشي دابا لبتيت بي. لا كيسيون بتيت بي قالوا لنا مونطري كو ا كيساوي داك العجب تمايا. الا لاحظتوا قالوا لنا غابيل كو سينوس تاع جوج تيتا هي 2 كوس تيتا فوا سينوس تيتا. مزيان. مونطري كو واخا قلنا شنو كتساوي ا دابري لا دوزيام كيستيون. عندنا ا هي 2 لو تو فاكتور تاع 1 بلس كوس تاع بي سور 4 بلس 2 اي سينوس بي سور 4. مزيان. دونك هاد دو ها هي. مزيان. دابا اش غندير هنايا؟ خصني نستعمل هاد الغولاسيون اللي لقيت هنايا في بتيتا. هاد عندي هنا 1 بلس كوس تاع جوج تيتا. دابا ديك الان هاد الان هادي اللي كاينه ها هي عندي كوس. دابا هاد بي سور 4 خصني نكتبها على شكل دو فوا شي حاجه. مزيان. دونك ديك بي سور 4 راه هي 2 فوا بي سور 8. هنا 2 على 4 2 على 8 راه غتعطينا هي 1 سور 4. اشنو درت؟ ضربت في جوج وقسمت على جوج. ملي غنضرب في جوج هي وقسمت على جوج غتعطينا 4 فوا جوج اللي هي 8. مزيان. بلس 2 اي سينوس. الا رديتو معايا دابا لهنا قالوا لنا اون غابيل كو سينوس تاع جوج تيتا. دابا هاد بي سور 4 خصني نكتبها على شكل دو تيتا. دونك ديك بي سور 4 راه هي 2 فوا بي سور 8. مزيان. الا لاحظتوا دابا هادي كتكتب على شكل 1 بلس كوس جوج تيتا عند دي تيتا هي بي سور 8.
شحال كتساوي دابري هاد الفورميل هادي؟ هي دو. شوفوا معايا، راه هنا كاينه واحد الدو اصلا، هاد الدو ها هي مزيان، ولكن لاحظوا معايا هاديك 1 بلس كوس تاع جوج تيتا بوحدها شحال كتساوي؟ بوحدها كتساوي، هنا راه عندي البرودوي ها هو، بوحدها هادي شحال كتساوي؟ كتساوي 2 فوا شحال؟ فوا كوس او كاري تاع تيتا. شنو هي تيتا عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 8 بلوس هنا دوزي ها هي مزيان. دابا الا لاحظتوا معايا هنا قالوا لنا هنا اون غابيلكو، عطاونا السينوس تاع جوج تيتا، هاد جوج اي ها هي سينوس تاع جوج تيتا. دابا شنو هي تيتا عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 8. شحال كتساوي هنايا؟ كتساوي بوحدها كتساوي 2 كوس تيتا. كوس شنو هي تيتا عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 8 فوا شحال؟ فوا سينوس تيتا. مزيان. دونك هنا مونطريت داكشي اللي قالوا لي تمايا. الوغ دونك شحال غتكون كتساوي ا؟ 2 فوا 2 راه هي 4 كوس او كاري تاع بي سور 8 بلوس هنا 2 فوا 2 غتعطينا هي 4 اي كوس بي سور 8 فوا سينوس بي سور 8. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معاكم لبتيت سي. بتيت سي قالوا لنا مونطري كو بان ديك لا فورميل ولا ديك لا فورم راها اون فورم تريغونوميتريك دو نومبر ا. عاد قالوا لنا بوي مونطري كو بان ا لا بويسونس 4 راه كتساوي داك العجب الاخر. مزيان. دابا خصنا نمونطري بان هاديك راها اون فورم تريغونوميتريك. مزيان. تبعوا ما شنو غندير. قلنا عندنا ا بتيتا كتساوي هادشي هذا، باش نقول بان هادي راها فورم تريغونوميتريك خص هاد 4 كوس بي سور 8 خصها تكون كتمثل هو لو موديل تاع ا. دابا راه لو موديل تاع ا فايتحسبنا ياك، ولكن هنايا شنو استعملت هاد لا فورم الجبريك. دابا غنحاول من هاد لا فورم هادي حتى هي راه فورم الجبريك، غنحاول من هاد لا فورم الجديده نلقى لو موديل. مزيان. عندي هنا كوس تاع بي سور 8 وعندي هنا كوس بي سور 8. اش غندير؟ غادي نفاكتوريزي، وعندي هنا 4 وعندي هنا 4. اش غندير؟ غادي نفاكتوريزي ب 4 كوس بي سور 8 ونشوف شنو غيبقى. هنا راه عندي كوس بي سور 8 او كاري، دونك غتبقى واحد الوحده هنايا. مزيان. هنا هاد 4 بي سور 8 راه فاكتوريزيت بها، دونك شحال غتبقى؟ غتبقى اي سينوس بي سور 8. تبعوا معايا باش نقول بان هادي راها فورم تريغونوميتريك. ردوا معايا البال، هادي راه مزيانه، الكوس راه كاينه في لابارتي ريال، السينوس كاينه في لابارتي ايماجينير، عندي هنا البلوس وعندي هنا ميم اونغل، عندي بي سور 8 بي سور 8. خصني نفيريفي حاجه وحده، خصني نفيريفي بان هذا راه هو لو موديل دو ا. الوغ غنمشي نفيريفي بان هذا هو لو موديل دو ا. غنستعمل هادي. دونك شنو هو لو موديل تاعها؟ هو لو موديل تاع هادشي كامل. نمشي معكم غير بشويه. ما تنساوش لو موديل. مزيان. شنو عندي هنايا؟ عندي البرودوي. اشنو هو لو موديل تاع البرودوي؟ هو البرودوي تاع لي موديل من اخر كتفرق. غتعطينا هي لو موديل تاع 4 كوس بي سور 8 فوا لو موديل تاع هاد لا فورم هادي كوس بي سور 8 بلس اي سينوس بي سور 8 لو موديل. مزيان. هنا عاوتاني عندي البرودوي ياك.
لو موديل تاع 4 راه هو 4. لو موديل تاع 4 راه نومبر ريال غيرجع هو لا فالور ابسولو. مزيان فوا لا فالور ابسولو تاع كوس بي سور 8. علاش لو موديل قلت عليه راه فالور ابسولو؟ لان لو موديل دا نومبر ريال راه كيرجع هو لا فالور ابسولو. مزيان فوا شنو هو لو موديل تاع هذا؟ لو موديل غنحاول نسربي شويه، هو الراسين كاري تاع كوس او كاري لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. غيعطينا هو الراسين كاري تاع كوس او كاري بلس سينوس او كاري. وما تنساوش بان كوس او كاري تاع بلس سينوس او كاري تاع ميم اونغل، ردوا البال ميم اونغل شحال كيساوي؟ كيساوي 1، والراسين كاري دو 1 راه هو 1، دونك غنكتب هنا 1. مزيان دابا شنو بقى لنا دابا؟ ها هي 4 فوا 1 راه هي 4. مزيان شنو بقى لي دابا؟ دابا هنا عندي لا فالور ابسولي تاع هاد لو نومبر ريال كوس بي سور 8. دابا شنو خصني؟ هاد كوس بي سور 8 الا كانت بوزيتيف غنحطها، و الا كانت نيجاتيف خصني ندير موان كوس بي سور 8. دابا ديك الكوس بي سور 8 واش هو نومبر ريال ولا نومبر بوزيتيف؟ ردوا معايا البال. فين كاينه بي سور 4؟ هنا عندنا الزيرو على السيركل، هنا كاينه الزيرو وهنا كاينه بي سور 8 بي سور 2. فين كاينه بي سور 8؟ كاينه في شي بلاصه هنايا، دونك الكوس تاعها غادي يكون قريب لواحد، ماشي كيساوي واحد، قريب لواحد. دونك كي يدير الكوس تاع بي سور 8 غير واحد الرومارك بعدا، كاع لي زابسيس كورفيلي اللي كاينين هنا ولا لي نومبر ريال اللي كاينين هنا كيفاش جا الكوس تاعهم؟ الكوس تاعهم راه بوزيتيف. اللي كاينين هنا الكوس تاعهم كي داير؟ نيجاتيف. اللي كاينين هنا الكوس تاعهم نيجاتيف، واللي كاينين هنا الكوس تاعهم بوزيتيف. دابا ديك بي سور 8 فين كاينه؟ كاينه اونتر 0 و بي سور 6، كاينه في شي بلاصه هنايا. دونك كيفاش غيكون الكوس تاعها؟ راه بوزيتيف. علاش؟ لان غيولي كومبري ستريكتومون اونتر 0 اي 1. دونك اش غندير هنا؟ لا فالور ابسولو تاع شي حاجه بوزيتيف راه هي النيت، هي كوس بي سور 8. كا نقدر ندير هنا كا. علاش؟ لان كوس بي سور 8 راه نومبر ستريكتومون بوزيتيف. ما كيهمنيش واش انفيريور من 1، اللي كيهمني هو ستريكتومون بوزيتيف. مزيان دابا شنو هو لو موديل تاعها؟ هو هذا، وهو هذا اللي حاطين هنا. دونك هذا راه هو لو موديل. دونك ديما ملي كتفاكتوريزي بلو موديل وكتكتب داكشي الاخر على كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا، دونك هذه شنو هي؟ راها فورم تريغونوميتريك. غير خصك تفيريفي بان داكشي باش فاكتوريزيتي هنايا خص يكون هو لو موديل. دابا هذا هو لو موديل، راه فيريفيت بان هو لو موديل. وردوا البال خص في لابارتي هذاك في لابارتي ريال خص تكون فيها الكوس، وفي لابارتي ايماجينير خص تكون فيها السينوس، وخص تكون هنا بلس، وخص تكون ميم اونغل عافاكم. دونك هذه مالها؟ ايت اون فورم تريغونوميتريك دو نومبر ا. دونك نكتب هنا الكونكليزيون. دونك هاد 4 كوس بي سور 8 بلوتو فاكتور تاع كوس بي سور 8 بلس اي سينوس بي سور 8 مال هادي ايتيون مزيان. شنو قالوا لنا في البارتي الثانيه من لا كيسيون؟ هي بوي مونطري كو ا لا بيسونس 4 راه كيساوي داك اللي عجبت لنايا. اون ا لا بيسونس 4. شنو غندير؟ غادي نمشي نستعمل هاد لا فورم تريغونوميتريك. ما تنساوش هادشي كامل لا بيسونس 4. مزيان شنو عندي هنا؟ عندي البرودوي ياك. مزيان واش غندير؟ غادي نفرق. غتعطينا هي 4 كوس بي سور 8 لو تو لا بيسونس 4 فوا شنو؟ كوس بي سور 8 بلس اي سينوس بي سور 8. ما تنساوش لو تو لا بيسونس 4.
مزيان. إلا رديتو معايا البال، هاد 4 خص بي سور 8. شنو كتمثل هنايا؟ شنو هي 4 خص؟ لا سمحوا لي عفاكم درت هنا واحد ليرور هنايا، هنا بي سور 8. شنو هي 4 خص بي سور 8؟ شنو كتمثل؟ هي لو موديل دو ا. دونك هاد الكونتيتي هادي، هاد لو نومبر هذا اللي هو ستريكتومون بوزيتيف، راه هو لو موديل تاع ا، هو لو موديل تاع ا. وفايت لقينا استعملنا لا فورم الجبريك، لقينا لو موديل تاع ا. من شوفوا معايا لا كيسيون الاولانيه، شنو هو لو موديل تاع ا؟ دوك اش يعني هادشي؟ كيعني بان هادشي راه كيساوي شحال تمايا 2 لو 2 فوا شنو؟ فوا كوس كاري تاع الراسين كاري ودي تاع 2 بلس الراسين دو 2. دوك غنمشي نعوض هادشي بهاد الكونتيتيات. وما تنساوش هذا لا بويسونس 4 هذا. مزيان. دابا لقيت هذا لا بويسونس 4، شنو بقى لي؟ بقى لي ديك اي. الا لاحظتوا هاد اي واحد الاي كاين هنا، اش خصك تمونطري دابا؟ خصك تمونطري بان هاد العجب كامل لا بويسونس 4 راه كيساوي اي. دوك اش غندير هنايا؟ هاد الكوس بي سور 8 ما كنعرفهاش شحال كتساوي. دوك هنا غتجيني بان هاد بي سور 8 خصني نرجعها لشي حاجه كنعرفوها. غنطبقوا هنا الفورميل دولار دو موافر. اش كتقول لك فورميل تاع موافر؟ تقدر الا ما بانتش لك فورميل تاع موافر تمشي ترجع هادشي نوطاسيون اكسبونونسيال. النوطاسيون تاع اكسبونسيال غتجيك شويه سهله. اش غنديرو حنا؟ نمشي نستعملو فورميل تاع موافر. اش كتقول لك فورميل تاع موافر؟ بان الا عندك كوس ثيتا بلس اي سين ثيتا، الا عندك هنا هاد الان كيمشي كيهبط عند لارغيمون. دوك عطينا هي كوس 4 بي سور 8 بلس اي سينوس 4 بي سور 8. هنا تهنينا من ديك لا بيسونس 4. هادشي بلا ما تحاول تحسبو، اصلا ما قالوش لك حسب هنايا. خلي هادي بحال هكا كوس. هنايا شنو هي 8؟ راه هي 4 فوا 2. غنسامبليفي ديك 4 غتبقى لنا هي بي سور 2 بلس اي. هنا بنفس الطريقه تبقى لنا بي سور 2. بي سور 2 كاينه هنا. دونك شنو هو الكوس تاع بي سور 2؟ هو هاد لو نومبر هذا على هاد لاكس هذا شحال هو؟ 0. هاد الايه شنو هو السينوس بي سور 2؟ هذه هي بي سور 2. ملي غندير لا بروجيكسيون على اورتوغونال على هاد لاكس غنلقى شحال كيمثل هاد البوين دي، شحال كتمثل بالنسبه لهاد هاد البوين دي. شنو هو لابسيس تاع هاد لاكس؟ هو 1. دوك عطينا بلس اي فوا 1 اللي هي اي. فوا شحال؟ هنا غتعطينا اي فوا 1 اللي هي اي بلس 0 اللي هي اي. دونك هنا مونطريت داكشي اللي قالوا لي تمايا. ندوز معكم لا بارتي الثانيه من ليكزيرسيس. La partie شنو قالوا لنا؟ On considère le plan complexe rapporté à un repère tonométrique de l'âge de mer. Les deux points oméga et A d'affixes respectifs oméga et petit a تلك عطاونا اوميغا هي الراسين 2، عطاونا ا راه فايت هو اللي باش خدمنا في البارتي الاولانيه، وعطاونا اي لا روتاسيون ار دو سونتر اوميغا اي دونغل بي سور 2. دونك نحاول نجبدو دوك لي دون اللي عطاونا تمايا. بعدا البارتي الثانيه عطاونا اوميغا لافيكس تاعها هو بتيت اوميغا اللي كيساوي الراسين 2، وعطاونا البوان ا دافيكس بتيت ا هي داكشي اللي خدمنا في البارتي الاولى. هذه هي بتيت ا، هادشي اللي عطاونا هنا مزيان. وعطاونا تما قلنا لا روتاسيون ار دو سونتر اوميغا اي دونغل بي سور 2.
مزيان نمشيو لا بتيت كيسيون ولا لا بروميير كيسيون. قالوا لنا montrer que l'affixe petite b du point B l'image du point A par la rotation R هو I de I. دونك أول حاجة سوا اش غندير هنايا غناخد واحد البوان M d'affixe Z I M بريم d'affixe Z بريم. مزيان شوفوا معايا شنو غندير. غادي نحاول نذكركم بليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون. ليماج تاع البوان ام هي ام بريم بار لا روتاسيون ار دو سونتر اوميغا اي دونغل تيتا. عطاونا تيتا في هذه الحاله هي بي سور دو. اش كيعني هادشي؟ اشنا هي ليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون؟ هي زد بريم ايكالا اوميغا. شنو هي اوميغا هادي؟ هي لافيكس تاع السونتر بلس اكسبونونسيال اي تيتا. شنو هي تيتا؟ هي لونغل تاع الروتاسيون. لو تو فاكتور تاع زد. شنو هو زد؟ هو لافيكس تاع البوان اللي درنا ليها ليماج. وهنا زد بريم هو لافيكس تاع ليماج مو اوميغا. هادي هي ليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون. دابا حنا شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا مونطري بان بتيت بي. شنو هي البوان بي؟ هي ليماج تاع البوان ا. دونك نساو هادشي. غادي نمشي دابا نابليكي هاد ليكيفالونس هاد. دونك اون شنو عندنا في ليكزيرسيس؟ عندنا البي البوان بي. شنو هي؟ هي ليماج تاع البوان ا. دونك غنمشي نابليكي هادي. مزيان اشنو كنحطو هنا؟ شنو كتمثل زد بريم؟ هي لافيكس تاع ليماج. هنا شنو هي ليماج؟ هي البوان بي. اشنا هو لافيكس تاع البوان بي؟ هو بتيت بي. دونك بتيت بي كتساوي هنا اوميغا. اشنو هي اوميغا عندي تمايا؟ اوميغا راه هي الراسين دو. نمشي نرومبلاسيها بلس اكسبونونسيال اي. شنو هي تيتا عندي في هذه الحاله؟ هي بي سور دو. راه عطاونا في ليكزيرسيس لو تو فاكتور تاع زد. هنا شنو كيمثل زد؟ هو لافيكس تاع البوان اللي درنا ليها ليماج. هنا شنو هي البوان اللي درنا ليماج؟ هي ا. دونك بلا زد خصك تحط هنا بتيتا. فرقوا عافاكم بين لي زافيكس و لي بوان لي زيماج. مو اوميغا. شنو هي اوميغا؟ هي الراسين دو. مزيان دوك نحاول نكمل نلقى بي. شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى بان بي راه هي دو زي. راه قالوا لنا في لا كيسيون. تقدر تجات مع ديك اكتيفي الويندوز. مزيان تما دابا تكون كتبان لكم هنا. خصني نلقى بان بتيت بي هو شحال؟ هو الدوزي هادي. مزيان دوك بقى لي غير الكالكول واقيلا ياك. دوك هاد راسين دو غنخليها بلس. شوفوا معايا هادي اكسبونونسيال اي بي سور دو راه فايت حسبناها. هادشي هاي هاديك اكسبونونسيال اي بي سور دو. سمحوا لي عفاكم. هاديك اكسبونونسيال اي بي سور دو راه هي هاد. شحال لقينا كتساوي؟ هي اي. مزيان غنمشي نرومبلاسي ا. شنو هي بتيتا؟ هي دو بلس الراسين كاري دو دو بلس اي الراسين كاري دو دو. وما تنساوش هاد مو الراسين دو دو. دونك هاد الراسين دو دو غتمشي مع المو. غتعطينا هنا دو بلس اي الراسين كاري دو دو. نحاول نديفلوبي بديك اي. غتعطينا هي الراسين دو دو بلس هنا اي فوا دو هي دو اي. هنا اي مع اي غتعطينا اي او كاري راه هي موان زان مو الراسين دو دو. ماشي هادي مع هادي. نلقاو بان بي هي داكشي اللي قالوا لنا تمايا. الور لافيكس هادي هي نوطاسيون تاع لافيكس تاع البوان بي. لافيكس تاع هاد البوان هو هاد لو نومبر كومبلكس بتيت بي اللي كيساوي دو اي ولا دو سي.
نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, déterminer l'ensemble des points M d'un fixe Z tel que. On a. نمشي نبدا من ديك لا بروبريتي اللي عطاوني تمايا. عطاونا لو موديل تاع Z moins 2i égale à 2. Si seulement. واحد الرومارك خصكم تعرفوها هي لا ديستونس ا بي راه هي لو موديل تاع بي موا ا. شنو كتمثل هنا بي و ا؟ هما لي زافيكس تاع هاد لي بوين. مزيان. شنو عندي هنا؟ بي دونك شنو هي هنا بي؟ هي لا فيكس تاع البوين بي. مزيان. دابا هاد زاد لا فيكس تاع من بوين؟ ها هي في لا كيستيون دي بوين ام دا فيكس زد. دونك زد راه هو لا فيكس تاع ام، دونك غنحط هنا ام. مزيان. هاد دوزي هاد الموان ها هي شنو كتمثل هنا دوزي؟ هي ا ياك. هنا شنو كتمثل ا؟ هي لا فيكس تاع واحد البوان ا. دابا هاد دوزي لا فيكس تاع من بوين عندنا في ليكزيرسيس الله مونطرينا هنا دوزي راه هي لا فيكس تاع البوين بي. دونك اش غنحط هنا؟ هنا بي شحال كتساوي؟ كتساوي 2. مزيان. شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ ديتيرميني لونسومبل دي بوين اللي كيفيريفيو هادي، بمعنى اخر اللي حيت هادي هي هادي. اشنو هما لونسومبل دي بوين اللي كيفيريفيو هادي؟ مزيان. دابا ديك البي عندنا نقدروا نلقاو عندنا لا فيكس تاعها ياك، دونك ديك بي نقدروا نبدلوها. واخا اش غندير؟ غادي نزيد نمثل معكم. نورمالمون هادشي ما كانش خصو يدير، غير انا بغيت نشرح لكم وصافي. تقدر تستنتج بلا ما ترسم. دونك غناخد روبير اورتونورمي عطاونا هنا كاينه او. الى درتي دار اورتونورمي ديريكت هنا كاينه او 2 هي الفيكتور او 2. هذا هو لا باس تاع الروبير عندنا. مزيان. دابا شنو هو لا فيكس تاع بي؟ هو 2 زي. دونك هنا كاينه اي هنا كاينه 2 زي. دونك البوان بي كاينه هنا، هذه هي البوان بي دا فيكس 2 زي. مزيان. دابا شنو هما لي بوين اللي شنو هما لي بوين ام؟ هادوك لي بوين كاملين غنجمعوهم في واحد لونسومبل. السؤال هو ديتيرميني ديك لونسومبل. غنمشي ناخد هنا 2. شنو هي 2؟ هذه هي 2. مزيان. دابا شنو هما لي بوين اللي كيبعدو لي بوين ام اللي كيبعدو على البوين بي بواحد لا ديستونس اللي هي 2؟ ما كتهمناش 2. هاي دابا هذه هي 1، دونك 2 هي هذه اللي خديت هنا. دونك هذه هي 1 هذه هي 2. مزيان. دونك كيفاش غتلقاهم؟ غتمشي للبوين بي، ها هي البوين بي، وغنشوف فين هما كاع لي بوين. راه خسرت. مزيان. دونك لي بوين اللي كيبعدو كاينه هاد البوين، كاينه هادي، كاينه هادي. دونك ملي غنجمع اش غنلقى؟ غادي نلقى واقيلا الا بانت لكم غنلقى سيركل. انا راه غير تحرك سميتو نورمالمون خصك تجي مقاده معنا. واخا غنمشي نديرها بالسيلو باش تبان لكم مزيان.
دونك فين هما لي بوان اللي كيبعدو؟ كاينه هادي هنا، راه كاينه دو، كاينه هادي تقدر تكون هنا. دونك فين هما كاع لي بوان؟ هما كاع هادو اللي كاينين هنا، هادو كامل لي بوان. شحال كاين تما من بوان؟ كاينين يون انفينيتي. دونك اشنو هما لي بوان دافيكس زد اللي كيفيريفيو هادي؟ شنو هي ديك لونسومبل؟ نركز هنا. دونك نحاول نجاوب لونسومبل دي بوان ام دافيكس زد تيل كو لو موديل تاع زد موان دو زي إيكال à 2. شنو هو هاد لونسومبل هادي؟ اي لو سيركل دو سونتر بي دافيكس دو زي et دو غايون. شنو هو لو غايون؟ هو 2. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.